السلام عليكم، صباح الخير، يوم موفق للجميع، جمعة مباركة، نتمنى كامل راكم بخير، صحة جيدة. اليوم عندنا فيديو خفيف مع ولد بنت خالتي. قدم نفسك عبد الرحيم. اسمي محمد عبد الرحيم ولقمتي مخلوفي، نلعب من فريق جيت قالمة. مرحبا بك عبد الرحيم، نتمنى الفيديو تاع اليوم ينال اعجابكم. راح نديرو مع عبد الرحيم حصة خفيفة، ان شاء الله ينال اعجابكم. واش قبل ما نبداو؟ ديروا like واشتراك بالقناة، تفعيل الجرس يصلكم كل جديد، يصلكم كل جديد و commentaire. هيا وشكرا، كملوا معنا الفيديو حتى الاخر. هيا عبد الرحيم نبداو. نتمنى حصة تاع اليوم نالت اعجابكم مع اللاعب عبد الرحيم. تحية كامل الناس قالمة. شكرا جزيلا الناس كامل اللي قاعد تدعم فينا. شكرا جديد معنا في القناة، نقول لك مرحبا بك في قناتي. ما تنساش من فضلك الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس باش يصلك كل جديد. ولا نمد الكلمة عبد الرحيم، واش رايك في l'entraînement تاع اليوم، الحصة التدريبية تاع اليوم؟ كان l'entraînement اليوم رائع، وننصح كل شخص بممارسة الرياضة. زيد كاش ما زيد تهضر تشكر l'équipe تاعك سميتها، زيد هضر من l'équipe تاعك وين تلعب في قالمة. نلعب في قالمة فريق الجي، وتحية لكل الناس قالمة. هيا شكرا ومرحبا بك ديما هكذا عبد الرحيم. شكرا للناس كامل اللي قاعدين يدعموا فينا. والان نقول لكم ملتقانا في فيديو خلاف ان شاء الله في راكم. السلام عليكم.